صباح الخير عليكم. كي صبحتوا لاباس عليكم؟ صحيحه كل شيء مزيان. اليوم غادي نخرجكم معايا واحد شويه، غادي نخرجوا، غادي نمشيو ونشوفوا وايلد انيمالز، يعني الحيوانات المتوحشه في كولورادو. اول مره غادي نمشيو ليها لانه دابا حنا كاين عندنا المظاهرات في الداون تاون في المدينه، وتنبعدوا تيكونوا نيت حابسين الطريق، تنبعدوا تنطلعوا شويه للجبال وتنشوفوا المناطق الجبليه والمناطق الطبيعيه. غادي نخرجكم معايا شويه تشوفوا هاد الحيوانات. اول مره غنمشيو ليهم. الناس اللي باغيين يرحلوا لكولورادو نوريكم اشنو كاين في كولورادو. الناس اللي باغيين يدوزوا فاكيشن نوريهم اشنو كاين في كولورادو. والناس اللي جالسين في الدار بحال المغرب نخرجكم شويه معايا وتشوفوا شويه الدنيا خضراء وتشوفوا الجبال وتشوفوا الحيوانات. يلا هو دابا غادي نخرجوا خرجه ممتعه. دابا وصلنا ل وايلد انيمال ريفيوج في دنفر، وهما كاتبين حالين اوبن، ولكن فاش جينا لقيناهم سادين على قبل هادشي اللي واقع، يعني الوباء اللي واقع سادين، الناس جايين او تيرجعوا. وبغيت نوريكم هذا المناظر هذا شحال زوين. ودابا غادي نمشيو ندورو شويه في الجبال ونتغداو على برا كيف ديما في الطوموبيل، لانه مازال المطاعم ما حالينش، وكاين اللي حالين ولات تيدخل بواحد بجوج وتيبقى وعاود تتسنى على برا. اللهم الواحد ياخذ الماكله ديالو ويجلس في الطوموبيل. وهادشي اللي واقع. شوفوا الجبال شحال زوينين، نوريكم هاد المناظر وهاد المنظر ديال السماء. شوفوا السحاب والجو زوين، الجو سخون بزاف. ودابا ان شاء الله غادي ندورو شويه نوريكم شويه، ونوعدكم نهار اللي غادي يتحل هادشي غادي تجيبكم لهنايا وغادي نوريكم اشنو كاين لداخل، نكتشفوا بجوج. حتى انا اول مره غنجي ليه.
زوينين بزاف. يعني في الوقت ديال الدايت ماشي مشكل الا خرجتي مع العائله وبغيتي تاكلي شي حاجه في الصباح. نفطر بقهوه بلا سكر مع شويه السلو ديال رمضان. السلو انا كيف درتو معكم صحي 100%. حديت شويه مع 12 ومن بعد دابا هذه 3 غادي ناكل هذا مع شويه فرايز صافي. هادشي اللي غادي ناكل ايامي. يعني تنصحكم الناس اللي هنا في امريكا يمشيو ياخذوه. الا تعطلتوا شويه في الليل ما تلقاوه ساله لانه بنين بزاف. انا جربته زوين بزاف بزاف. ودابا حنا جالسين حدا الواد تنشوفوا طبيعه وتناكلوا احسن من الريستورون داخل.